السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد كدا في فيديو جديد، الفيديو رقم 4 في لاكونطابيلتي جينيرال. من بعد ما هضرنا على لو بيلون وخمسة ديال الكلاس اللي كيتكون منهم لو بيلون، غادي تلقاو اللين ديال لي فيديو اللي ديجا هضرت فيهم على لاكونطابيلتي جينيرال في لا ديسكريبسيون. اليوم على قناة طالب الميمي غتشوفوا فيديو جديد اللي متعلق بلو بلون كونطابل ولا لو بلون كونطابل جينيرال ماروكان، لا كيفاش كيكون التسمية ديالو، ولكن اللي كيهمنا هاد لو بلون كونطابل شنو هو هي وفاش مناش كيتكون، وهو اللي كيساعدنا على اننا نخدمو هادوك لي زيليمون اللي كيكونوا سواء وسط لو بيلون ولا سي بي سي. الوغ اول حاجه خصكم تعرفوها على انه لو بلون كونطابل هو واحد يعني لونسومبل ديال لي ريغل ديفالياسيون اي دو توني ديال لي كونت كي كونستيتوي لا نورم دو كونطابيليتي. لو بلان دو كونت سيتادير هو واحد لا ليست ديال لي كونت اوردوني بطبيعة الحال اي ان دي زيليمون دو بلان كونطابل اللي هو عبارة عن ديك لا لونغاج سوفون باغ لو بلان كونطابل، يعني ديك اللغة ديال لو كونطابل ولا اللغة ديال لا كونطابيليتي. يعني دابا حنا فاش كنا كنقولوا عقلتو في البيلون قلنا ودي كلاس 1 اكتيف ايموبيليزي فيه دي زيموبيليزاسيون نون فالور، فيه دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وانا كنبدا نصنف وشنو هو الكونت ولا السو كونت اللي غادي نخدم عليه. دونك لو بلان كونطابل جينيرال هو واحد دوكيومون كونطابل بطبيعة الحال اللي ريغروب لا توتاليتي ديال هذوك لي نورم ديال الكونطابيليتي كي سابليك باغ ولا او دي زونتربريز ماروكان بطبيعة الحال. نورمالمون حنا راه ساقينا لو بلان كونطابل من لا فرنسا، وهذا كيكون لو بلان كونطابل جينيرال كيكون بازي على لي ريغل ديال لو كود كوميرس، والدور ديالو انه كيدير لي بريزونطاسيون ديال لي كونت كو لي سوسيتي ولا لي زونتربريز doivent obligatoirement respecter. D'une autre manière, il s'agit واحد l'outil comptable particulièrement important pour une bonne détenue de la comptabilité d'une entreprise. يعني باش نقدر نتوني لا كونطابيليتي بواحد لا مانيير اللي هي مفهومه و en même temps on respecte les règles ديال le code commerce ou de la comptabilité générale. Le plan comptable général formalise بطبيعة الحال la présentation ديال les comptes ديال les sociétés par le respect ديال بزاف ديال les règles اللي منهم البيلون اللي هو تقريبا يعني اللي كيجمع ليا الريزولطا ولي زانيكس ديال لي اسوسيي، لي موداليتي ديال بريزونطاسيون كونطابل انويل واللي فيه لي دوكيومون سينتيز كيجمع ليا لي ديتاي ديال كاع لي كونت اللي هما نوتامون كونسيرني بلي زوبيراسيون ايفيكتوي باغ لونتربريز. هادي من جهه اخرى كومون اي كومبوزي هاد لا نومونكلاتور ديال هاد لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان بطبيعة الحال. جلوبالومون في لا كونطابيليتي ديال لي زونتربريز اون هنا تقريبا 9 ديال لي كلاس وعندنا كلاس زيرو، ولكن عندي تقريبا من 1 حتى ل 7 هما اللي كاينين في لا كونطابيليتي جينيرال. كلاس 1 2 3 4 5 و 6 و 7. اما 8 حيت كيكون كونسيرن بلي كونت سبيسيو على فاش كيستخدموا في لا كونطابيليتي جينيرال، كيكون في لا كونطابيليتي اناليتيك كيكون متعلق بلي ريزولطا. كلاس 1 لو كونت دو فينانسمون بيرمانون. كلاس 2 le compte ديال l'actif immobilisé concerne les immobilisations, le compte d'actif circulant ou le compte 4 ديال passif circulant و الكونت 5 ديال التريزوري. هادو هما 5 ديال الكلاس اللي هضرنا عليهم في لا كونطابيليتي جينيرال، وهما اللي غادي نهضروا عليهم دابا ماشي هضرنا عليهم في كونطابيليتي جينيرال انما هضرنا عليهم في لو بيلون، وهما اللي غنهضروا عليهم اليوم اللي غنشرحوا لي ديتاي ديالهم، يعني شنو كيكون فيهم مناش كيتكونوا وشنو هما يعني لي نومونكلاتور. الوغ نبداو اول كلاس كنا هضرنا عليه. كلاس 1 هو كلاس دو فينانسمون بيرمانون. هذا كلاس ديال فينانسمون بيرمانون. اول حاجه شنو كنقول اللي خصكم تفهموها، انطلاقا من البريزونطاسيون غتلقاو نتوما كتشريو البلان كونطابل بطبيعة الحال. بالنسبه للبلان كونطابل جينيرال ملي كيكون رقم 1 كنسموه كلاس جوج ديال الارقام
غادي نسميوه بطبيعة الحال يعني غيبريك، هذا كابيتال بروبر غيبريك. 3 ديال الأرقام كيتسمى بوست، هذا بوست 3 ديال الأرقام. 4 ديال الأرقام غيتسمى كونت، ولا كاين 5 ديال الأرقام بحال هذا، 5 ديال الأرقام كيتسمى يعني كونت ديفيزيونيل ولا سو كونت. صافي. أول حاجة شنو هو لو كونت ديال فينونسمون بيرمانون؟ هو واحد لو كونت qui englobe les capitaux permanents représente l'ensemble de le fonds qui dispose dans une entreprise pour une durée اللي غتكون à long terme. alors كيشمل ليا جميع لو فون. باش كنقول لو فون فلوس، نورمالمون الفلوس لي ريسورس ce sont des ressources كيجمع لي ce sont des ressources اللي هما ديال لونتربريز، غنشوفوا واش ديالها نيت ولا لا، اللي هما بطبيعة الحال غيفوتوا عندها واحد المدة à long terme. وهاد les ressources elles sont destinées à financer l'actif immobilisé, c'est-à-dire que l'acquisition ديال les biens qui seront conservés durablement par l'entreprise. هذا من جهة. ملي شفنا كلاس واحد شنو فيه؟ نشوفوا غير الحوايج اللي غتحتاجوهم نتوما تخدموا بهم. لي كابيتال بروبر 11 اكثريه كنخدموا 11 كابيتال سوسيال. فاش تسمع كابيتال سوسيال هو لا سوم ديال لي زابور، مجموعه من المساهمات، هو راس المال اللي بغاتو لونتربريز باش تبدا لا سوسيتي ديالها. دابا انا ما غاديش نهضر لكم على هادشي، غنهضر لكم غير على لي زيليمون الاولين اللي كتخدموا بهم في لا كونطابيليتي جينيرال. نساو لي على هادشي الحوايج اللي ديما كتخدموا بهم. عندكم كابيتال سوسيال 11 هاد البريم وهاد لي زيكار قليل فاش كتخدموا بهم، ما كيخدموش بهم بزاف. انا كنهضر غير على لي نوسيون دو باز، راه من بعد نشرحوها. لي ريزيرف ليغال، اوتر ريزيرف، repos à nouveau، résultat net. هاد لي زيليمون كلهم كاين في كلاس واحد. ريزيرف يعني الريزيرف هما الاحتياطات، كاينين اللي هما ليغال وكاينين اللي هما فاكولتاتيف. من بعد الغوبور à nouveau هادي شفناها في كونطابيليتي سوسيتي غتشوفوها معايا تما. ريزولتا ان انستونس دافيكتاسيون هي واحد الريزولتا اللي لونتربريز ما بغاش تفرقها، كتسنى حتى تفرقها العام الجاي، باش كنسموها ان انستونس دافيكتاسيون، حتى هي كاينه في كلاس واحد في الكابيتال بروبر. ولكن اللي كيهمني في كابيتال بروبر جوج حوايج، كابيتال سوسيال 11 والريزولتا نيت. سولد كريديتور كانت 11.91، سولد ديبيتور 99، يعني واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. راه هذا هو الكونت ديال 11.91 ولا 11.99. فيما تسمع الريزولتا نيت بغيتي تكتبها هذا هو لو كونت ديالها، كاينه في كلاس واحد. هادشي اللي كاين في لي كابيتال بروبر. لي كابيتال بروبر اسيميلي كيتعطى لكم بزاف، يعني هو من السميه ديالو ديالي، ولكن راه ماشي ديالي. علاش؟ حيتاش دابا ماشي من جيبي. علاش؟ سيفونسيون دانفستيسمون. باش كتسمع سيفونسيون دانفستيسمون هو الدعم اللي كتعطيني ليطا جراء يعني لونتربريز كتبغي تعاوني ليطا باش ندخل في واحد البروجي ولا واحد دانفستيسمون. هادو هما لي زيليمون اللي غنحتاج فقط. ثالث حاجه لي ديت دو فينانسمون سو فورم دي زومبران. دائما كتلقاو اكثر حاجه هاد لي زومبران au prix des établissements de crédit هي اللي كتلقاو بزاف. يعني انني انا فاش كناخذ الامبران من عند شي بنك راه غنحطها في هذا الكونت وداخل في لي ديت دو فينانسمون، شي افونس خديتهم عند الدوله، ديت متعلق بلي تيتر بلي بيي، افونس ديال شي كونت بلوكي، هاد فورنيسور دي موبيليزاسيون يعني شريت واحد الماتيريال وما غاديش نخلصو على واحد المده اللي هي كثار من طبيعه الحال من كيفاش كنقولوا اكثر من عام، كتدخل هنايا في لي فورنيسور دي موبيليزاسيون ديبو اي كونسيونمون غارونتي لي ديت دو فينانسمون ديفير. اذا كما كتشوفوا في فينانسمون بيرمانون اهم 3 حوايج اللي كاينين غادي نعاودهم على رؤوس الاصابع هما لي كابيتال بروبر فيه كابيتال سوسيال 11 لي كابيتال بروبر اسيميلي فيه سيفونسيون دانفستيسمون، وكاين لي ديت دو فينانسمون اللي فيه الامبران اوبري دي établissements دو كريدي وفيه فورنيسور دي موبيليزاسيون، وكاين صافي هادشي اللي كاين تقريبا هاد 3 ديال الامور. من بعد كلاس 2 فاش كنهضروا على كلاس 2 اللي هو لاكتيف ايموبيليزي، ديجا هضرنا قلنا منين كنجيبو حنا هاد لاكتيف ايموبيليزي راه كيجينا نورمالمون من لي ريسورس اللي عندي انايا. بحالاش؟ يعني فاش كيكون عندي لي ريسورس دون مانيير دورابل كنشري بهم بطبيعه الحال دي بيان دي ماتيريال اللي غادي يفوتوا عندي اكثر من عام. الوغ لاكتيف ايموبيليزي كوريسبون واحد لاكتيف كي ديستيني
à rester durablement dans l'entreprise. غيفوت عندنا واحد المدة اللي هي كبيرة. On dit que هذاك l'actif immobilisé هو l'opposition ديال l'actif circulant اللي غنعرفو. علاش؟ حيت l'actif circulant سميتو ما كيفوتش عندي اكثر من عام، كيفوت عندي اقل من عام. والاكتيف immobilisé sera évalué بطبيعة الحال بلو كو d'acquisition. وكنشوفو حتى دوك لي فخي اللي كيكونوا دايزين معاه باش ندخلوهم في لو كو d'acquisition. alors représente واحد لابار اللي هو très important من التوتال ديال l'actif. و d'une manière générale l'actif immobilisé il s'agit les besoins ديال les investissements. يعني اي حاجه بغيت انفيستي فيها انايا كتعلق ليا بالاكتيف immobilisé. لاكتيف immobilisé اللي هو كلاس 2 نقدر نقسمو 4 ديال لي زيموبيليزاسيون ولا 4 ديال لي ريبريك. كاين لي زيموبيليزاسيون نون فالور، سو سون دي زيموبيليزاسيون ما عندهمش قيمه، هما عباره عن دي فخي كنخلصهم انايا سواء ديال كونستيتيوشن ولا ديال ديماغاج ولا ديال كرياسيون ديال لونتربريز ولا بغيت اوغمونتي من لو كابيتال ديالي ولا ديال بيبليسيتي. هادو هما لي زيموبيليزاسيون نون فالور. يعني اكثر انا دابا كنذكر لكم غير اكثر الحوايج اللي غنبقاو نستعملو في البيلون، اما هما كاين بزاف ديال هادشي ديال لي كونط لي سو كونط. لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل سو سون دي زيموبيليزاسيون نون توشابل، يعني ما كنقيسوهمش بيدينا، سو فورم دي زيموبيليزاسيون ريشيرش اي ديفلوبمون، بروفي مارك دروا اي فالور اسيميلي، براءة اختراع ولا لا مارك لي دروا فالور. لو فون كوميرسيال يعني كما قلنا السمعه ديال السميه ديال هذاك لونتربريز، اي اوتر ايموبيليزاسيون انكوربوريل. ثالث روبريك هو immobilisation corporelle والاكثر استعمالا، هو عباره عن لونسومبل ديال لي بيان conservés au sein de l'entreprise ولا sous forme des investissements acquis par l'entreprise. كاين تيران، كاينين هادو لي كاتيجوري ديال تيران، واش شني ولا اميناجي ولا باتي ولا كونستركسيون، اي حاجه متعلقه بالبنايات. لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، لانستالاسيون ديال لي ماتيريال اوتياج، لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيف. لي زومبالاج هو داك لومبالاج اللي كيجي، ولكن هنا فاش كنهضروا على لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زومبالاج راه شي حاجه كبيره بحال كنهضروا على سيتيرنا، شي حاجه اللي كبيره ماشي قرعه ديال المناضه امبالاج ولا كرتونه ديال الحلوى. لي ماتيريال دو ترونسبور يعني كاع لي فواتور كيدخلوا هنايا، كاع اي وسيله نقل. لي موبيلي اللي متعلقين بالموبيل دو بيرو ولا لانفورماتيك، بحال مثلا فاش كتسمع اورديناتور غادي تقول ماتيريال انفورماتيك، تسمع بيرو دخلوا في الماتيريال ولا موبيلي دو بيرو هكا غادي. لي موبيليزاسيون كوربوريل انكور الى اخره. من بعد اخر رابع غيبريك اللي هو ايموبيليزاسيون فينانسيير. فاش كنهضروا على لي زيموبيليزاسيون فينانسيير سو سون دي زيموبيليزاسيون اللي بهدف التمويل ديال الشركه، لي بري ايموبيليزي. فاش انا كنسلف البيرسونيل ولا لي زاسوسي ديالي ولا كنسلف الدوله وما غاديش يرجعوا لي هذيك الفلوس واحد المده اللي اكثر من عام، كيتسمى بري immobilisé غيدخل هنايا في لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. اوتر كريونسي فينانسيير الاخرين كيف ما كان لي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني هذا حتى هو يعني كما كنسمو بوست ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون في لي زاكسيون. انا كنشري اكسيون ولكن هاد لاكسيون سورا كونسيرفي عند لونتربريز دون مانيير دورابل، يعني لوبجيكتيف ديال هاد لاكسيون هو باش نبارتيسيبي لو ريزولطا مع ديك الشركه. يعني انا شريت الديفيدون باش شريت الاسهم باش نقربح معاهم. من بعد كاين هاد لي كار دو كونفيرسيون داكتيف، هو واحد هو خساره بطبيعه الحال ملي كيكون واحد الكريونس. باغ اكزومبل انا واحد الكريونس كنتوقع غادي يرجع ليا ب 100,000 درهم ورجع ليا غير ب 90,000 درهم، اذا داك لي كار ديال 10,000 هو لي كار دو كونفيرسيون داكتيف. كيكون بزاف مع لي كليون اترونجير، وكيكون يعني كيفاش كنقولوا إيكار دي كونفيرسيون داكتيف، يعني داك الفرق بين الكريونس اللي كان غيجيني واللي جاني اللي هو بطبيعة الحال المدة طويلة. هذا هو باش كيتميز انه دائما لاكتيف موبيليزي بحالو في فينونسمون بيرمانون، شي حاجة اللي كتكون أكثر من عام. هادي زامورتيسمون راه غنشوفوهم في كونطابيلتي جينيرال. كلاس 3 اللي هو لاكتيف سيركيلون. ديجا قلنا لاكتيف سيركيلون هو لوبوزيسيون ديال l'actif immobilisé. L'actif circulant représente les éléments de l'actif qui sont mobilisables ولكن à court terme، يعني ماشي à long terme. نقدروا نلقاو 3 ديال الحوايج اللي هما مهمين. لي ستوك، يعني ما يحتاجش نشرحهم. لي ستوك يعني كلشي كيعرف معنى شنو هو ستوك.
يقدر سو فورم دي ماتيير ولا فورنيتور ولا برودوي. كاع لي ستوك تلقاوهم هنا. لي زومبالاج حتى هما يقدروا يكونوا ستوك. لي زومبالاج هو باش لومبالاج كلشي حنا كنعرفوا لومبالاج هو داك فاش كيجي المنتوج. لي برودوي اون كور يعني برودوي مازال ما سالا، لي برودوي انترميديير يعني في طور لا برودكسيون الى اخره. ثاني حاجه كاينه لي كريونس دو لاكتيف سيكولون. كريونس انا كنتسال كاع الناس اللي كنكون نتسالهم، نقدر نكون كنتسال فورنيسور ديالي، ممول، نقدر نكون كنتسال كليون، نقدر نكون كنتسال البيرسونيل ديالي، نقدر نكون كنتسال ليطا الدوله، نقدر نكون كنتسال لي زاسوسي ديالي. هادو هما كاع اللي نقدر نتسالهم. يعني ثاني حاجه عندي هما لي كريونس. هضرنا على لي ستوك لي كريونس، ولكن كيف قلت لكم لاكتيف سيكولون كيكون اكور تيرم العكس ديال لاكتيف ايموبيليزي. ثالث حاجه في لاكتيف سيكولون هو لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. اكثر حاجه كتكون انا نعاود نقولها، كنهضر لكم غير على الحوايج اللي كيتعاودوا بزاف في البيلون اللي كتخدموهم بزاف. كاينين شي حوايج غتكتشفوهم نتوما مع الخدمه. تي في بي ولا عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش في لو كونطاكت سولوني في لي كومونتير. تي في بي حتى هما دي زاكسيون دي تيتر، ولكن العكس ديال لي تي بي، العكس ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي كاينين في لاكتيف ايموبيليزي بالضبط في لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. لي تي في بي سو سون دي زاكسيون، ولكن بور لو بوت ديال انهم بور رياليزي واحد لو غان تري رابيد، يعني شريتهم غنعاود فيهم البيع. هذا هو اللي مهم عندي في هاد لي زاكسيون. هادشي اللي كاين في كلاس 3 الحوايج لي ستوك و لي كريونس و لي تي في بي. لي الكونت ديال الباسيف سيكولون، يعني انا هنا مشيت للباسيف كلاس رقم 4. اول حاجه كتميز بها هاد الباسيف سيكولون على انه سو فورم دي ريسورس هو، ولكن سو سون دي ريسورس اللي هما لونسومبل دي ديت نون فينونسيير، وانما دي ديت فورنيسور، ديت فيسكال، ديت سوسيال، اللي كيميزهم على انهم اكور تيرم او موان دان نون. اذا واحد هاد لو كونت ديال باسيف سيكولون عباره عن دي ديت. يقدر يكونوا هاد لي ديت كيتسالني دابا العكس، كيتسالني الفورنيسور حيت شريت عنده شي سلعه، كيتسالني الكليون حيتاش عطاني فلوس افونس ديال شي سلعه ومازال ما صيفطها ليه، كيتسالني البيرسونيل ديالي مازال ما خلصتوش الصالير، كيتسالوني لي زورغانيزم سوسيو يعني لا كيس ديال فوتريل ميتويل الى اخره، كاع لي زورغانيزم، كتسالني الدوله ايتا كريديتور، كتسالني لامبو الى اخره، كيتسالوني لي زاسوسي ديالي اسهم، كيتسالوني لي ديفيدون يعني الارباح، اي اوترو كريونسي. وهذا بزاف اللي كيكون اللي هو 4481. هاد الكونت 4481 هو ملي كنشري انا شي ماتيريال، ولكن كنقول ليه راه نخلصك لمده 6 شهور ولا 7 شهور ولا 8 شهور، يعني اقل من عام. هادشي اللي كاين تقريبا في الباسيف سيكولون. انا كيف ديما كنعاودها، كنهضر على لي زيليمون اللي كيتعاودوا بزاف. راه كاين بزاف ديال لي زيليمون نزلتهم ما كيتحطوش بزاف، ولكن غنعاودو نشرحوهم ان شاء الله في لي زوطرو ماتيير. تريزوري اكتيف بلا ما توحلوا راسكم، كيتعطى لكم لا بنك 51 41، هذا تريزوري اكتيف. كتعطى لكم لي شيك مثلا اي فالور انكيسي، ما كتعطاش هادو بزاف، ما كتحطوش بزاف، كتحط غير لا بنك ولا لي شيك بوستو ولا لا كيس. هاد 3 ديال لي زيليمون اللي كتحطو صافي. يعني هذا سو فورم دو ليكيديتي، فلوس فين كنحط انا الفلوس. اخر حاجه عندي هي تريزوري باسيف، حتى هي كاينه في كلاس 5، حتى هي سو فورم دي ديت ولكن تري كور تيرم. شكون كيكون تسالهم لي بزاف؟ كتسالهم لي لا بنك الا كانت عندي نيجاتيف مثلا سولد كريديتور، كتحط لك في تريزوري باسيف. اذا هادو هما اهم 5 ديال لي كلاس اللي عندي في لو بيلون اللي ديجا هضرنا عليه. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، فهمتوا معايا هاد لي زيليمون. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. كان معكم الاستاذ مراد إدر على قناه طالب قول. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم، ابوني للقناه باش يوصلكم دائما الجديد وفعلوا الجرس. مشاهده ممتعه، الى اللقاء.